بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، فإن الله عز وجل قد أكرمنا بشهر رمضان الذي يتقرب فيه الإنسان المسلم إلى الله عز وجل بالصيام والقرآن والقيام والدعاء. العمل الصالح إذا قدمه الإنسان المسلم فعليه أن يحفظه، وهو تماما كالطعام. لو أننا أحضرنا لحما من السوق ثم إننا تركناه خارج البراد لفسد هذا اللحم لأننا لم نحفظه. وكذلك العمل الصالح مهما كان ثمينا وغاليا وذا أجر كبير، فإن هذا العمل الصالح إذا لم يحفظ فإن الإنسان لا يستفيد منه شيئا يوم القيامة، ويجد أنه من المفلسين. ما هو الذي يحفظ العمل الصالح؟ إنه الخلق الحسن. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق، أي أنه لا يقول كلاما لا يرضي الله عز وجل، ولا يفعل شيئا يخالف شرع الله سبحانه وتعالى ويخرجه من الاستقامة. ما هي نصيحة النبي صلى الله عليه وسلم لنا؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق، فإن سابه أحد أو شاتمه فليقل إني صائم، أي أنني قد أمسكت عن كل ما حرم الله سبحانه وتعالى. فنحن كما نعلم ليس المطلوب منا أن نترك الطعام والشراب، وإنما المطلوب منا أن نترك كل ما حرمه الله سبحانه وتعالى علينا من الأفعال والمعاصي والأخلاق الذميمة. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. وكذلك المسلم في رمضان عليه أن يتقرب إلى الله عز وجل بالصيام والقرآن والقيام والدعاء، وعلى رأس ذلك ويتوج ذلك كله بحسن الخلق حتى يحفظ عمله الصالح من الضياع. شهر رمضان هو فرصة عظيمة جدا حتى نروض أنفسنا على الأخلاق الحسنة، وحتى نتدرب عليها تدريبا يمنعنا من القيام بما يغضب الله سبحانه وتعالى فيه. وعلينا أن نتذكر في الختام أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد أوصى صحابيا فقال: وإياك وسوء الخلق، فإن سوء الخلق يفسد العمل كما يفسد الخل العسل. والحمد لله رب العالمين.